يا صية يا صية، انت بتجري؟ انا عايز اسال سؤال للبشريه كلها، الراجل ده هيعقل امتى؟ ده ملوش علاقه بواشنطن خالص، ده ممكن تقول عليه تنزل امبابه، تنزل بين السرايات. انا بقول لك ايه، تنزل من على وداني دلوقتي على 5 مديره، انا بتمرن. احنا زي ما برنامج واحد، بس نفسك ايه ده؟ ايه ده؟ صلى على النبي، صلى على النبي.